اليوم في هاد لا فيديو غادي نتعلموا كيفاش نحسبوا لانفيرس دون ماتريس. هاد الطريقه اللي غادي نعتمدوها يمكن لينا نطبقوها على اي ماتريس، سواء تكون كاري او لا تكون 3 فوا 3 او اي نوع ديال لي ماتريس. دونك عندي هنا اون ماتريس 3 فوا 3، عندي 3 لين 3 كولون. اول حاجه كنديروها باش نحسبوا لانفيرس دون ماتريس خصنا نعرفوا واش هاد لا ماتريس ايت انفيرسيبل. دونك باش نعرفوا واش لا ماتريس ايت انفيرسيبل خاص ديتيرمينون. ندير هنا اون ماتريس A خص يكون ديتيرمينون تاع هاد لا ماتريس A كيخالف لينا زيرو. دونك اشنو غادي نديرو؟ اول حاجه غنحسبوا الديتيرمينون كيفاش كنحسبوه. انا غادي نستعمل هنا كاينين بزاف ديال لي ميثود، انا غادي نستعمل هنا واحد لا ميثود جينيرال، لا ميثود كلاسيك اللي كنستعملوها اللي فيها كنديفلوبيو بارابور لون لين ولا كنديفلوبيو بارابور لواحد لا كولون. انا غادي ناخذ هنا اللي غادي تجيني سهله في الحساب، نتوما يمكن لكم تاخذوا اي وحده. غادي ناخذ هاد لا كولون هادي الثانيه، هادي هي اللي غادي نديفلوبي بارابور ليها. علاش؟ حيت عندي هنا لي زيرو، دونك غادي يجيني الحساب ساهل. غادي نكتب اون ديتاي باش يبان لكم. وقبل ما نبداو نحسبوا الديتيرمينون ديما كنحطوا حدانا لي سين. كيكون عندنا هنا لو بلس موان بلس موان بلس موان، كنبقاو نالتيرنيو بين لي موان ولي بلس بلس موان بلس. هاد لي سيني هادو كنضربوا فيهم، بحال مثلا هنا غادي نحسبوا بارابور غادي نحسبوا بارابور الدوزيام كولون. دونك غادي نضربوا في هاد لا كولون هادي، غنضربوا موان بلس موان. دونك غادي نبداو بالزيرو. انا نكتب لكم اون ديتاي. غيكون عندي هنا زيرو، ياك؟ الزيرو غنضربوا على لا لين اللي كيكون فيها ولا كولون اللي فيها، دونك هنايا وهنايا. دونك اشنو غادي نديرو؟ غادي نديرو زيرو، غادي نضربو على لا لين اللي فيها. شنو غيبقى عندي؟ غيبقى عندي موان زان، وغتبقى عندي ان، وغيبقى عندي تاني واحد واحد. غادي نديرو بلس، غنضربو في واحد. هاد العامل اللي عندنا هنايا غادي نضربو فيه، غادي نديرو بلس ان، وغادي نضربو بيان سور على لا لين اللي فيها هاد الواحد هذا ولا كولون. البلاصه فين كيتلاقاو كنضربوا على لا لين اللي كتكون ولا كولون. اش غيبقى ليا؟ غادي تبقى ليا جوج واحد واحد واحد. غندوزو ناخدو السين، دونك موان. لو كان مثلا كانت عندي هنا موان مع موان كتولي بلس، هنا عندي موان زيرو فوا، غادي نضربو على زيرو لا لين اللي كاين فيها. دونك اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا جوج موان زان ان ان. ومن بعد غادي ندير الكالكول ديالي اللي نورمال. دونك هنا زيرو فوا هادشي اللي كاين لداخل ما مضطراش انني نحسبو، غادي تكون عندي زيرو بلس ان في هادشي اللي بقى عندي جوج فوا واحد هي واحد، موان ان غتبقى عندي هي ان، هنا موان زيرو. دونك الديتيرمينون كيساوي ليا واحد كيخالف ليا زيرو. دونك هاد لا ماتريس ايت انفيرسيبل. لا ماتريس ايت انفيرسيبل. شنو كندير من بعد؟ كنحط لا فورمول اللي نستعملها باش نحسب لانفيرس. هو راه كاينين بزاف ديال الطرق باش نحسبوا لانفيرس. هذه كاينه واحد الطريقه اللي هي ا، كنحسبوا لانفيرس ا موان زان، وكنستعملوا فيها لا كوماتريس ديال هاد لا ماتريس هادي. مثلا غادي لا فورمول كتكتب على شكل لانفيرس ديال ديتيرمينون دو ا 1 sur ديتيرمينون دو ا فوا ترانسبوزي ديال لا كوماتريس ديال ا. شفتوا؟ هذه هي لا فورمول اللي كنستعملوا. كاينين بزاف ديال الطرق، دونك انا استعملت هذه ديال لا كوماتريس. دونك اشنو غادي ندوز دابا؟ غندوز غنحسب لا كوماتريس ديتيرمينون، راه عندي حسبتو عطاني واحد، دونك غتبقى عندي ديتيرمينون ديال ا كيساوي واحد. غادي ندوز نحسب لا كوماتريس، عاد ندير لا ترانسبوزي ديالها. لا كوماتريس ديال ا اشنو كتساوي لينا؟ عندنا هنايا لا كوماتريس ديال ا. اشنو كنديرو باش كيفاش كنحسبوا لا كوماتريس؟ دونك كنستعملوا نفس لو كونسيبت ديال ديتيرمينون، سوف كو ما كنضربوش في هادوك. هانتوما غتشوفوني كي غنحسب ما كنضربوش في هادوك المعاملات اللي كيكونوا عندنا، ولكن كنديروا نفس الحاجه. كناسوسيو لشاك اليمون كيكون عندنا تماك الكويفيسيون ديال لا ماتريس هادو، كنحطوهم كناسوسيو ليهم عفوا لي سين ماشي لي كويفيسيون، وما كنضربوش في لي كويفيسيون ديال لا ماتريس. بلس موان كنحطهم تاني بلس موان بلس، ياك؟ دونك غادي نحط ا عاوتاني قدامي باش تبان ليا مزيان. جوج زيرو واحد ناقص واحد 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 زيرو واحد. دونك لا كوماتريس انا غادي نكتبها لكم حتى هي اون ديتاي، غادي نكتبها كبيره هنا باش تبان لكم. غنحطو اول حاجه السين، قلنا كناسوسيو لشاك كويفيسيون ديال لا ماتريس هاد
لو سين اللي كاين هنا، عندي هنا لو سين بلس. غادي نجي لهنايا، دونك هنايا كنضرب على لا كولون اللي فيها هاد كنضربو على هاد لا كولون وهاد لا لين، وكنحطو هادشي اللي بقى لينا واحد، كنحطو واحد واحد زيرو واحد ياك. كنجيو عاوتاني للثانيه كنحطو لو سين، عندي لو سين هو موان. اش كنجي كنضرب على لا كولون ولا لين كتبقى عندي هنايا موان 1 1 1 1. كنجي تاني لهنايا كنستعمل بلس، قلنا لو سين، ومن بعد كنضرب على لا كولون اللي فيها هاد الكويفيسيون ولا لين، وكيتبقى عندي هنا موان 1. سمحوا لي هنا مبقاش ليا البلاصه، وكتبقى عندي 1 0. من بعد تاني كنجي لهنايا كنحط سين، وانا كنبقى غادا بحال هكا كنحط موان، كنجي لهاد الكويفيسيون هذا كنضرب على لا كولون اللي فيها وكنضرب على لا لين اللي فيها وكنحط داكشي اللي بقات ليا، بقى ليا 0 1 0 1. كنجي تاني لهنايا بلس وكنحط داكشي اللي بقى ليا لا كولون لا ليني كنضرب عليهم، كنحط داكشي اللي بقى ليا واحد واحد واحد، وانا غادا عاوتاني موان كنحط سين وكنجي كنضرب على لا لين كولون وكنحط جوج 0 1 0 وانا غادا. دونك انا غادي نكمل هنايا بلس كنضرب على لا كولون لا لين وكنحط داكشي اللي بقى ليا واحد واحد، وانا غادا تاني موان كنحط داكشي اللي بقى ليا كنضرب على لا كولون لا لين كتبقى ليا جوج موان 1 1، والاخرى اللي هي بلس كنضرب ثاني كتبقى ليا جوج 0 موان 1. دونك كنحط هنا كنكمل الكالكول ديالي. اش كيولي عندي كنحسب هادشي اللي في الداخل، هاد لي ديتيرمينون اللي في الداخل، اش كيولي عندي كتولي عندي هنا واحد فوا واحد واحد ناقص 0 كتبقى عندي هنا واحد. عندي هنايا موان 1 فوا 1 هي موان 1، موان 1 هي موان 2، هنا كتولي عندي 2. موان 1 هنا عندي فوا 0 هي 0، 1 هي عندي هنا موان 1. عندي تاني هنا 0، عندي هنا جوج فوا واحد ناقص واحد هي واحد. عاوتاني عندي هنا 0، عندي هنايا موان 1، عندي هنايا جوج بلس 1 هي 3، عندي هنا موان 3. جوج فوا واحد دونك هنايا عندي جوج. دونك خرجت لينا لا كوماتريس دو ا، هذه هي لا كوماتريس دو ا. من بعد شنو كندير كناخد ترانسبوزي ديال ديك لا كوماتريس، ترانسبوزي تاع لا كوماتريس دو ا. حنا شنو كنعرفوا على ترانسبوزي دون ماتريس؟ ترانسبوزي دون ماتريس اشنو كنديروا لي ليني كيوليو عندنا كولون. دونك غادي ندير غتولي عندي ديك لا ليني غتولي عندي واحد جوج موان 1 0 1 0 موان 1 موان 3 2. دونك ا موان 1 اللي هي لانفيرس دو لا ماتريس كما قلنا قبيله ا موان 1 هي 1 sur déterminant de a transposé تاع لا كوماتريس دو ا. دونك ا موان 1 déterminant de a لقيناه هو 1، دونك 1 sur 1. لو كان مثلا خرج ليا ديتيرمينون كيساوي باغ اكزومبل 10 اولا جوج، دونك غتولي مثلا واحد على جوج، ماشي بالضروره تخرج لنا واحد. دونك هنا واحد على واحد فوا ترانسبوزي ديال لا ماتريس اللي حسبناه هنايا هو واحد جوج ناقص واحد 0 1 0 موان 1 موان 3 2. دونك ا موان 1 ملي كنضربوا هاد 1 في هاد لا ماتريس هادي شنو كيساوي لينا؟ كيساوي لينا 1 2 موان 1 0 1 0 موان 1 موان 3 2. دونك هذا هو لي ريزولطا. جيسبر تكون هذا الفيديو فاتكم، وان شاء الله فيديو اخرى ان شاء الله.